الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله. إخوتي الكرام، إن شاء الله كامل تكونوا بخير. معكم معاذ تيجاني في درس جديد ومفيد إن شاء الله. إخوتي، هذا الدرس بالنسبة أو موجه بالنسبة للناس اللي خاصها تتعلم في سلسلة الدروس تاع أمراض التي تصيب الكناري والحسون. صحيح خوتي، تابعوا معنا إن شاء الله، ونتمنى إن شاء الله كامل تتعلموا وبارطاجيو. جزاكم الله خير الجزاء. إخوتي، الدرس تاع اليوم راح نهضروا على مرض خطير وشائع ومعروف منذ القدم. هذا المرض يقدرك على الفراخ. ونسبة كثيرة من الفراخ تمشي غير في الجزائر، في العالم كامل عند المربين تموت بسبب هذا المرض اللي هو مرض الكولي باسيلوز. الكولي باسيلوز كما عودتكم دائما نبداو نقسم الأمور ونوضحوا الأمور بشكل بسيط وعلمي، ونخفوا على الناس اللي ما تفهمش تاني. الكولي باسيلوز هل هو مرض بكتيري أو طفيلي أو فطري أو فيروسي؟ إخوة الكرام، لا كولي باسيلوز سببها بكتيريا. معناه أول حاجة أنه نقولوا نحدوا نوع المرض أنه مرض بكتيري حتى نعرفوا نوع الدواء اللي نقدروا نقدموه ونصوفيو الفراخ. لا كولي باسيلوز إخوتي باش تعرفوا، الكولي باسيلوز توشي غير تقتل الفراخ اللي مناعتها ضعيفة. راح أفهمكم من بعد علاش إن شاء الله. إخوتي، الكولي باسيلوز ما هو سببها؟ شكون اللي يسبب هذا المرض اللي يسمى بالكولي باسيلوز؟ السبب تاعو هو بكتيريا معروفة، وبكتيريا صديقة، تعتبر صديقة عايشة معانا خوتي في الجو تاعنا، عايشة في الأمعاء تاعنا، في أمعاء الطائر عادي جدا، وهي لا ليشيريشيا كولي. ليشيريشيا كولي، لا فاموز إيشيريشيا كولي، معروفة. ليشيريشيا كولي الناس اللي يخدموا في المخابر وكل شيء تعلموا فيها هذه البكتيريا هذه. صحيح يا جماعة الخير، ليشيريشيا كولي تعيش في الأمعاء بشكل عادي جدا عند الطير تاعنا. صحيح يا جماعة، كيفاش تولي هذه ليشيريشيا كولي خطيرة وتولي تأذي الطير تاعنا وتسبب وتكون سبب في موته؟ شوفوا إخواتي، صراحة ليشيريشيا كولي فيها نوعين. فيها نوع غير ممرض أو سلالات، باش نقولوا سلالات خواتي باش تفهموني أفضل إن شاء الله. وفيها أيضا سلالة ممرضة. صحيح، السلالة اللي تمرض. هذه السلالة عند العلماء تاع علم الطيور، هذه تسمى بلافيان باثوجينيك إيشيريشيا كولي. صحيح، هذا النوع أو السلالة الممرضة. صحيح يا جماعة الخير، هذه هي اللي الطير تاعنا يمرض بها. وقادر ليشيريشيا كولي العادية السلالة الغير ممرضة في حالة إذا صابت الظروف المناسبة والمناعة تاع الطير تاعنا نزلت بزاف، تولي نوع ممرض، تولي انتهازية وتولي نوع ممرض. لأنه ليشيريشيا كولي كما قلنا تعيش في الأمعاء، إذا لقات الظروف المناسبة راح تخرج من الأمعاء وراح دينا مشكلة كبيرة خوتي. مشكلة كبيرة تنتقل لأعضاء أخرى كالكبد، دينا مشكل، تخرج من مكانها. صحيح يا جماعة الخير. والكولي باسيلوز على سميت كولي باسيلوز، الكولي كما قلنا نسبة للإيشيريشيا كولي، والباسيل عصوية الشكل، لأن ليشيريشيا كولي عصوية الشكل. صحيح يا جماعة الخير. كيفاش تجينا هذا المرض؟ كيفاش يمرض الطير، كيفاش يمرض خوتي؟ أول حاجة خصكم تعرفوا أنه الوالدين بطبيعة الحال يكونوا دي بورتور بطبيعة الحال، حاجة لوجيك، بالمعنى هما اللي يجيبوها للفرخ تاعنا. وأيضا الوسخ خوتي، التلوث، إذا كان كاين الأوساخ بزاف في العش وفي الكاجة، وكانت كاينة رطوبة وكانت كاينة حرارة، هادو الثلاث عوامل راح يساعدوا في انتشار هذه البكتيريا. صحيح، راح يساعدوا في انتشار البكتيريا، تكون لا شارج تاعها كبيرة، تكون لا شارج تاعها تكون مشارجة، العش يكون مشارجي، وبالتالي يتانفاكت المقنين تاعنا. صحيح. العلامات تاعها خوتي باش تعرفوا ان المقنين شو كاين علامة نعطيها لكم بار اكسبيريونس. كي تشوفوا في الحواف تاع العش راح تشوفوا اعزكم الله لي فيونط هذو الزق اعزكم الله
تشوفه مزيت، شوف كي دياري ومزيت، هذه علامة أكيدة تاع الإشيريشيا كولي خوتي صاي. وكي تحكم الطير، شوف نوري لكم إن شاء الله ثاني علامة أخرى. كي تحكم الطير، شوفوا خوتي الزق يكون هكذا، يكون شغل هذه لقيتها في فيسبوك، حسيت كان حاطها. شوف هاكا، هذه هي العلامة تكون مزيت. الزقة أعزكم الله تكون مزيتة وجارية صاي. شوفوا خوتي العلامة، شوفوا البطن ينتفخ خوتي، ينتفخ بزاف صاي. لي زانتيستان ينتفخوا بزاف، دير لك كارثة في الطير. شوفوا الفرخ مسكين هنا مات. شوفوا الزق كما قلت لكم جاري ومزيت، وانتفاخ كبير في البطن، هذا مسكين مات. هاو تشوفوا، ها خوتي توجور البطن ينتفخ بزاف. كي تحكم الفرخ تاعك تلقى البطن تاعه منتفخ اكثر من اللازم صاي. هادو هما العلامات تاع ليشيريشيا كولي. الان خوتي بما اننا قلنا، شوف نوريها لكم تحت المجهر كيش تبان، غير باش تعرفوا على مرة نهضروا خوتي. ها هذه هي ليشيريشيا كولي، عصيات صاي، عصيات الإشيريشيا كولي صاي. يا جماعة الخير هذه تحت المجهر. شوفوا هذه بالنسبة للناس اللي حابة تتعلم، اقعدوا معايا راح نوريكم إن شاء الله طريقة العلاج صاي. شوفوا إخواتي، إذا اكتشفتوا يعني مبكرا المرض، تقدروا إن شاء الله تستعملوا مضاد حيوي واسع الطيف إن شاء الله، كيما لونغوفلوكساسين، يعني موليكول مليحة. كي نقولوا اونغوفلوكساسين جماعة ولا تيتراسيكلين، المهم هادو كلها مضادات حيوية واسعة الطيف. ولكن حنا اللي كوميرسياليزي بزاف في الجزائر، يعني اللي يتباع بزاف، المعروف يعني باسم بايتريل اللي هو الاونوفلوكساسين جماعة. هذا بزاف ناس تبيعاه ومعروف. والمهم شريو حاجة جماعة مليحة، شريو حاجة يعني من عند انسان ثقة، حاجة يعني اوريجينال صاي. هذه ما تشريوش حاجة اللي فيها الشك. البايتريل اخواتي تستعملوا نصف مشربية او 50 مليلتر، تستعملوا يعني فيه 2 قطرات من البايتريل، وهذاك الماء يكون شويه دافئ، ماشي بزاف، شويه دافئ. بريباريو به الافانتيان، ووكلوا الطير تاعكم، وكلوه الصباح والعشيه صاي. بداك الافانتيان البريباري بالماء اللي فيه البايتريل لمده 3 ايام جماعه، لمده 3 ايام ان شاء الله. وتشوفوا خوتي ابري 3 ايام هذيك، اذا شتا باللي تحسن شويه والانتفاخ راح يعني، والزقه اعزكم الله بدات تسقد، تما حبسوا ان شاء الله، حبسوا واعطيوه البكتيريا النافعه. البكتيريا النافعه يعني عطيو الام تاعها تاكلها وراح توكلها اوتوماتيكمون صاي يا جماعه. هذه هي. وصلنا لنا ثاني. سي بون هضرنا. هذه هي يا جماعه الخير، العلاج يكون هكذا ان شاء الله. المهم خوتي بارطاجيو بقوه، الله كما قال الله يرحمكم ويرحم والديكم، باش الناس تستفاد. هذا ما كان في سبيل الله باش الناس تستفاد. السلام عليكم.